يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد أكرم البتراء والنجم محمد أفضل الأملاك واللازم محمد أصله موصولة القدم محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدمي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد واسع الإنعام دافية محمد ذو العلا بالفضل واسعة محمد أفضل المخلوق وادية محمد باسط المعروف جامعة محمد صاحب الإحسان والكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد حاذق في الفعل دائمة محمد عاطف في القلب راحبة محمد شافع المخلوق راقبة محمد تاج رسل لله قاتبة محمد صادق الأقوال والكلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد صاحب الإرفان واعظه محمد ذو لواء الحمد لافظه محمد نادر في العلم لاحظه محمد ثابت الميثاق حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد من به نارت سباحته محمد فاق نورا زادت حرمته محمد من به وسعت إدارته محمد خبيت بالنور تينته محمد لم يزل
نورا من القدم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد صادق في القول ذو صرف محمد عادل في الفعل ذو عرف محمد صادر للكل ذو ظرف محمد حاكم بالعدل ذو شرف محمد معدن الإنعام والحكم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد أحسن المخلوق في نظر محمد كامل في الخلق من زمور محمد أكمل الأوصاف ذي شهر محمد خير خلق الله من مضر محمد خير رسل لله كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد أبدى دينا بمطلبه محمد أهدى طرقا بمطربه محمد راشد بالدين عز به محمد دينه حقا نذير به محمد مجمل حقا على العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد مجملا ماهٍ وأرجسنا محمد اسمه أصل وأقوسنا محمد فكره دوما وأحرسنا محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد رونق الأكوان مادتها محمد طب أمة ودولتها محمد رفعة المقدار غايتها محمد زينة دنيا وبهجتها محمد كاشف الغمات والظلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد كامل
في الكل مقربه محمد حامد محمود مطربه محمد أحمد في العلم مرتبه محمد سيد طابت مناقبه محمد صاغه الرحمن بالنعم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد نعمة الإسلام زينته محمد باسمه زالت غوايته محمد أصل أكوان وعزته محمد صفوة الباري وغيرته محمد طاهر ساتر التهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد وافر الأنداء قادمة محمد عادل في الفعل ناظمة محمد سر كون الله ناعمة محمد ضاحك للضيف مكرمة محمد جاره والله لم يظلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد فاق من رسل بحرمته محمد زاد فضلا من كرامته محمد لمعت أعلام عصمته محمد طابت دنيا ببعثته محمد جاء بالآيات والحكم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد مورد الظمآن منفعنا محمد صاحب المقام مورونا محمد جود أكوان وأشجرنا محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نوره الهادي من الظلم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد ليس إنسان كظنهم محمد مظهر أعطي له حكمي محمد جد أو للهاشمي ذممي محمد قائم لله ذو همم محمد خاتم
للرسل كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مضى يا واسع الكرم. السلام عليكم.